السلام عليكم. مرحبا بكم معنا. غادي نشوفوا لا سويت ديال الموديول ديال المات. كنا بادين في الغابيل، واحد الغابيل اللي فيه هادوك لي نوسيون دو باز اللي غادي نخدموا بهم. وصلنا ثانيا اللي فيها غابيل ديال لي بروبريتي دي نومبر ريال. بالنسبه لهاد لي بروبريتي غادي نشوفو اول حاجه غنشوفوها هي لا فالور ابسولو ديال دان نومبر ريال، يعني قيمه مطلقه ديال واحد العدد حقيقي. توت نومبر ريال اكس ديال عدد حقيقي اكس اسوسي ان نومبر ريال بوزيتيف اللي كنرمزو ليه بهاد تنديرو هاد دابا وكنديرو اكس. هادي هي كيفاش كنكتبو لا فالور ابسولو ولا القيمه المطلقه ديال اكس، واللي دائما كتكون عندنا موجبه. خصها دائما تكون عدد موجب. مثلا عندنا قيمه مطلقه ديال اكس كنكتبو مباشره كتساوي لنا اكس الا كان اكس اللي عندنا هنايا موجب، يعني اكبر او يساوي الصفر. فمثلا قلت لك قيمه مطلقه ديال 3 غادي نكتب مباشره هي 3 حيتاش 3 اكبر او يساوي الصفر. الا كانت عندي اكس سالبه فغادي ندير ناقص اكس، يعني قيمه مطلقه ديال واحد العدد سالب هي هذاك العدد وغادي نديرو فيه موان باش تولي عندنا موجبه حيت قلنا بوزيتيف. بالنسبه لهاد غناخدو اكزامبل، مثلا القيمه المطلقه ديال ناقص 3 هي ناقص 3 اللي غادي تولي هي زائد 3. دابا غادي ندوزو نشوفو بعض الخاصيات ديال هاد لا فالور ابسولو ولا القيمه المطلقه في ار. غناخدو اكس و y كنسميوه الار. عندنا الا كانت عندنا لا فالور ابسولو ولا القيمه المطلقه ديال اكس كتساوي صفر، فغادي هادشي كيعطينا مباشره ان اكس كتساوي صفر. عندنا خاصيه اخرى كتقولنا القيمه المطلقه ديال اكس كتساوي القيمه المطلقه ديال ناقص اكس. فمثلا القيمه المطلقه ديال زوج هي زوج، القيمه المطلقه ديال ناقص زوج هي زوج، يعني بزوجهم متساويين. عندنا القيمه المطلقه ديال اكس فوا ايغريك كتساوي لنا القيمه المطلقه ديال اكس فوا القيمه المطلقه ديال ايغريك. الا كانت عندنا القيمه المطلقه ديال اكس كاري كتساوي لنا القيمه المطلقه ديال اكس الكل أس 2. اذا كانت عندنا القيمه المطلقه ديال اكس على ايغريك فهي كتساوي لنا القيمه المطلقه ديال اكس على القيمه المطلقه ديال ايغريك، حيت ان ايغريك خصو يكون كيخالف لنا الصفر باش يقدر يكون في المقام. عندنا ناقص القيمه بالنسبه لاكس دائما كيكون محصور بين ناقص القيمه المطلقه ديال ناقص اكس وبين بين القيمه المطلقه ديال اكس، يعني كيكون بين ناقص القيمه المطلقه ديال اكس وبين القيمه المطلقه ديال اكس. بحال قلنا الزوج كتكون دائما محصوره بين ناقص القيمه المطلقه ديال ناقص زوج اللي غادي تعطينا زوج او وبين القيمه المطلقه ديال اكس اللي غتعطينا زوج، يعني غيكون دائما محصور بين ناقص زوج و زوج. بالنسبه لهاد الخاصيه كتقولنا القيمه المطلقه ديال اكس صغر اولا كتساوي بحيث ان كبر من الصفر كتعطينا بان اكس كيكون محصور بين ناقص و الا كانت عندنا القيمه المطلقه ديال اكس بلس ايغريك هنا كتولي اصغر او تساوي القيمه المطلقه ديال اكس بلس القيمه المطلقه ديال ايغريك، ماشي بحال في الضرب والقسمه. في الضرب كانت عندنا كتساويها، ولكن فاش كيكون عندنا الجمع كتولي صغر القيمه المطلقه ديال اكس زائد ايغريك صغر اولا كتساوي القيمه المطلقه ديال اكس زائد القيمه المطلقه ديال ايغريك. اخر خاصيه هنايا عندنا القيمه المطلقه ديال القيمه المطلقه ديال اكس ناقص القيمه المطلقه ديال ايغريك، كتكون دائما صغر اولا كتساوي القيمه المطلقه ديال اكس ناقص ايغريك. غندوزو لثاني
تاني حاجة غادي نشوفوها هي لي بورن سوبيريور اي انفيريور. يعني فاش كنقولو محدودة اولا مصغورة اولا مكبورة بواحد العدد، يعني كتكون بحال كنقولو بحال واحد لابارتي من ا كتكون محصورة بين واحد العدد وواحد العدد، اولا صغر اولا كبر من واحد العدد. هنا سوا ا اون بارتي نون فيد دو ار، يعني غناخدو ا اللي غتكون هي واحد لابارتي من ار لي نون فيد، اللي غير فارغة. كنقولو ا ايماجوري يعني مكبورة سي ليكزيست الفا من ار، الا كانت عندنا واحد الفا كتنتمي ل ار، بحيث اكس اي اكس خديناه من هاد لابارتي ا كيكون صغر اولا كيساوي هاد الفا. وكنقولو الفا ان ماجورون دو ا، يعني كنقولو ماجوري باغ الفا، وهاد الفا كنقولو سي ان ماجورون دو ا. هنا عندنا واحد ليكزامبل، مثلا ا هي واحد بارتي من ار اللي كتضم لينا بزاف لي زيكس، بحيث ان هاد اي اكس خديناها من هاد لابارتي ا كتكون صغر اولا كتساوي زوج، يعني هي مكبورة بهاد الرقم اللي هو زوج. اي هنايا عندنا on dit que a est minoré s'il existe bêta appartient de R tel que bêta est inférieur ou égal à x pour tout x appartient de A. يعني كنقولو A مصغورة إذا كان عندنا واحد العدد ولا واحد الرقم بيتا اللي كينتمي ل R، بحيث أي إكس خديناه من هاد أ كنلقاوه كبر أولا يساوي هاد بيتا، يعني دائما بيتا صغر أولا كتساوي لنا هاد إكس. وكنقولو بيتا إتان مينورون دو أ. هنا عندنا إكزامبل، مثلا قلنا أ مينورون مينوري باغ واحد، خاص تكون اي اكس خديناها من ار، اي اكس خديناها من ار من هاد لابارتي ا يكون واحد صغر اولا كيساويها. هنا بالنسبة سميتو الحالة الثالثة on dit que a est borné si elle est à la fois minorée et majorée. يعني كنقولو a محدودة إلا كانت صغورة ومكبورة في نفس الوقت. هنا عندنا واحد ديكزامبل، مثلا كنقولو a محدودة بين واحد وزوج، يعني هي راه في هاد الحالة هي راه مصغورة بواحد ومكبورة بزوج، يعني اي اكس خديناه من هاد ا بحيث اكس كينتمي ل ار غنلقاوها محصورة بين واحد وزوج. كنرمزو لا بورن سوبيريور دو ا بسوب ا، و انف ا يعني لا بورن انفيريور دو ا. هنا خدينا واحد ليكزامبل، عندنا واحد ليكزامبل عندنا ا بحيث اي اكس خديناه من ا بحيث هاد اكس كيكون كينتمي ل ار، عندنا اكس غنلقاوه بورني بين موان غاسين دو و غاسين دو، يعني هاد غاسين دو كتسمى سوب ا، يعني لا بورن سوبيريور دو ا، وهاد انف ا يعني لا بورن انفيريور دو ا هي هاد ناقص صادر زوج. عندنا هنا واحد ليكزارسيس على لا فالور ابسولو، القيمة المطلقة ديال بعض الأمثلة. عندنا مثلا هنايا القيمة المطلقة ديال زوج هي زوج، عندنا
القيمة المطلقة ديال ناقص 4 كتساوي لنا 4، حيت دائما القيمة المطلقة خصها تكون موجبة، خصها يعني سواء كانت هذا العدد اللي هنا سالب أو لا موجب فهي كتكون موجبة. عندنا المثال الثالث اللي فيه القيمة المطلقة ديال إكس ناقص 3 كتساوي لنا 4. يعني عندنا جوج الحلول، يا إما إكس ناقص 3 كتساوي لنا 4، يا إما إكس ناقص 3 كتساوي لنا ناقص 4. هنا في هاد الحالة هادي غادي نزيد 3 هنا و 3 هنا، غتولي عندي إكس كتساوي لنا 7. هذا هو الحل الأول. والحل الثاني عندنا إكس ناقص 3 كتساوي لنا ناقص 4، يعني على إلى 3 هنا و 3 هنا غادي تولي عندي إكس ناقص كتساوي لنا ناقص 1. يعني مجموعة ديال الحلول اللي عندنا هما 7 وناقص 1. باش تأكدوا إلا رجعتو هنا وعوضتو ب7 غتعطينا 7 ناقص 3 اللي هي 4 ولا فالور ابسوليو ديال 4 هي 4. إلا عوضنا بناقص 1 غتعطينا ناقص 1 ناقص 3 يعني هي ناقص 4 ولا فالور ابسوليو ديال ناقص 4 هي 4. وعندنا هنايا مثال آخر اللي فيه لا فالور ابسوليو ديال إكس موان 3 أصغر أو تساوي لنا 4. دونك غادي تكون عندنا إكس ناقص 3 غادي تكون محصورة بين 4 وناقص 4. دونك غتكون عندنا محصورة هاد إكس ناقص 3 تكون محصورة بين ناقص 4 و 4. غادي نزيد 3 هنا و 3 هنا و 3 هنا، غتولي عندي ناقص 1. إكس غتكون محصورة عندي بين ناقص 1 و 7. يعني مجموعة الحلول اللي عندي هي أنه إكس يكون في هذا المجال، وبما أنه عندي كتساوي هنا وكتساوي هنا يعني غادي تكون ناقص 1 داخله و 7 داخله. يعني المجال اللي عندي هو من ناقص 1 حتى ل 7. نشوفوا المثال الثالث. عندي الغسين ديال x plus 1 à la puissance 2 égale à 4. غادي نحيدو الغسين مع الكاري وغادي نديرو حتى هنايا غسين ديال 4 هي 2، ولكن خاص كما كنعرفو ان اي حاجه كانت لداخل ديال الغسين خاصها تكون اكبر او تساوي الصفر. هادشي علاش غناخدو x plus 1 وغادي نديروها غادي نديرو لا فالور ابسولي ديالها هنا غنديرو القيمه المطلقه ديال x بلس 1 اللي كتساوي لنا 2، يعني باش تبقى هاد القيمه دائما بوزيتيف يعني موجبه. عندنا الحل الاول هو x بلس 1 ايكال 2 اولا x بلس 1 ايكال موان 2. هذا يا اما x زائد 1 كتساوي لنا 2 اولا x زائد 1 كتساوي لنا ناقص 2. هنا في المعادله الاولى غتعطينا x كتساوي 1، وفي المعادلة الثانية غتعطينا x كتساوي ناقص 3. دونك غادي تكون عندنا مجموعة الحلول اللي عندنا هنايا هي 1 وناقص 3. هنا كنخدمو بمجموعة حلول حيت هنايا عندي تساوي. بالنسبة للمثال اللي شفنا قبل كان عندنا أصغر أو يساوي، هداكشي علاش خدمنا بمجال.